السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كما العادة أيوب الرادي. اليوم إن شاء الله غادي نديرو التتمة ديال الشابيتر الأولى. الشابيتر الأولى ديال الاس في تي دي من البروغرام الثالثة إعدادي كتذكير. الشابيتر الأولى اللي كتكلم لنا على لي زاليمون لا ديجيسيون إي لابسوربسيون انتستينال، يعني الأغذية والهضم والامتصاص المعوي. داكوغ. دونك في الشابيتر الاولى كنا درنا في لاكتيفيتي الاولى ديالها. في لا فيديو الاولاني كنا تكلمنا على لي زاليمون وعلى لا ديفيرسيتي ديال لي زاليمون. تكلمنا على لا ديجيستيون ميكانيك، لا ديجيستيون ميكانيك. ودابا في لاكتيفيتي الثالثه والرابعه غادي نتكلموا على لا ديجيستيون شيميك. والفيديو اللي من مور هذا ان شاء الله غادي نتكلم فيه على يعني لابسوربسيون انتستينال. داكوغ، يعني لو دوفونيغ ديال لي زاليمون من بعد ما كتوقع لهم هاد لا ديجيستيون سوا ميكانيك ولا شيميك. دونك اليوم ان شاء الله الفيديو ديالنا غادي تانتيريسي لاياش لا ديجيستيون شيميك. داكوغ، ديالاش ديال لي سكر، يعني ديال حنا نتكلموا على لاميدون هو النشا، و لا ديجيستيون شيميك ديال لي بروتيد اي لا ديجيستيون شيميك ديال لي ليبيد. داكوغ. لا دونك على بركة الله دابا غادي نشوفوا لا ديجيستيون شيميك ديالاش ديال لاميدون. كيف ما كتشوفوا معايا هنا هو لاميدون. غنشوفوا ديال لي بروتيد ونشوفوا حتى ديال لي ليبيد، وبطبيعة الحال نشوفوا ديال لي سيل مينيرو ديال لو، يعني الاملاح المعدنيه والماء ولي فيتامين. داكوغ. دونك انا هنا في الكولون الاولى كيف ما كتشوفوا معايا في هذه الكولون الاولى كتبت فيها اليمون، يعني نتكلم على لاميدون البروتيد ليبيد لو سيل مينيرو اي فيتامين. هنا هذا بالنسبه للكولون الاولى. داكوغ. وبالنسبه للين الفوقانيه شوفوا معايا شنو كتبت فيها لي زورغان. يعني شنو هما لي زورغان اللي كتم على مستواهم هاد لا ديجيستيون شيميك. متفقين بالنسبه لكل اليمون. داكوغ. يلا نمشيو دابا دقه دقه. دونك نمشيو نبداو نتكلموا على لا ديجيستيون شيميك ديال لاميدون، يعني نبداو بالغلوسيد هو الاولاني. دونك لاميدون دونك كنقصد به هنايا غلوسيد. لاميدون هو النشا، هو واحد السكر معقد. متفقين. خاصو يوقع ليه لا ديجيستيون ديالو، الهضم ديالو باش يعطينا واحد السكر بسيط. هاد القضيه ديال اللي كنتكلم عليها ديال انه يتحول سكر معقد لسكر بسيط، او دهن معقد لدهن بسيط، او البروتيد معقد الى احماض امينيه بسيطه، هذه اللي كنسميوها لا سامبليفيكاسيون. داكوغ. تسميوها لا سامبليفيكاسيون موليكولير. داكوغ. فوالا. دونك نبداو بلاميدون. لاميدون هو هذا، هو كيف ما كتشوفوا معايا انا اثرت عليه بالاحمر. داكوغ. لاميدون هو واحد السكر اللي قلت لكم ديجا معقد. شوفوا انا هنا كيفاش مثلت لا ستركتور شيميك ديالو. متفقين، يعني لا فورم الشيميك، الشكل الكيميائي ديالو. متفقين. اشنو كيطرى لهاد لاميدون اون فوا كيدخل الفم ديال الانسان، يعني كتوقع لا ديجيستيون ميكانيك اللي تكلمنا عليها في الفيديو اللي داز. متفقين. حنا دابا غادي نتكلموا على لا ديجيستيون شيميك. فوالا. كيف ما كتعرفوا لا ساليف، لا ساليف يعني اللي هو اللعاب، فيه واحد الانزيم اللي سميتو الاميلاز. ها هي مكتوبه هنا اميلاز ساليفير. متفقين. يعني هنا كتدخلوا ليا دي غلوند ساليفير اللي كيعطيونا هاد لا ساليف. وشنو فيه لاميلاز. متفقين. هاد لاميلاز هو واحد الانزيم اللي كيدير لنا لا ديغراداسيون، يعني كيدير لا ديجيستيون الهضم ديال لاميدون، وكيحولوا لنا لاياش المالتوز. متفقين. شوفوا لاميدون كيفاش كان الشكل ديالو، يعني عباره عن بزاف ديال الوحدات ديال الجليكوز. متفقين. كيهرسوا كيدير لا ديجيستيون باش كيردوا لنا مالتوز عباره عن وحدتين من الجليكوز. هذه جليكوز كيكونوا ليا المالتوز. دونك هذه وحده المالتوز، مالتوز عندي ثلاثه ديال المالتوز هنايا. داكوغ. فوالا. دونك هذا الدور ديال لاميلاز. اشنو كيوقع لهاد المالتوز اللي حصلنا عليه عن طريق الهضم ديال لاميدون بواسطه الانزيم. عقلوا معايا، بواسطه الانزيم اللي سميتو الاميلاز. اي كلمه كتسالي باز فهي انزيم. متفقين. اشنو طرا ليه؟ كيمشي كيدوز على المعده. متفقين. هاهي مكتوبه هنا السوك غاستريك، ما كيطرا ليه والو، كيبقى هو. متفقين. حتى كيوصل لنا للسوك بونكرياتيك، دونك حتى كيوصل لنا للانتستان.
داكوغ حتى كيمشي لينا لانتستان غريل، كيدخل لمصيرنا الرقاق، متفقين، المائي الرقيق. اشنو كيطرى له هذيك الساعه؟ يعني بافرازات ديال المالطاز، واحد الانزيم اخر سميتو المالطاز، متفقين، كيتفرز على مستوى الانتستان غريل، يعني على مستوى المعي الرقيق. شنو كيطرى؟ المالتوز، هذا المالتوز هذا كيتحول لنا للجليكوز، داكوغ. ها هو كيفاش كان المالتوز، عباره عن وحدتين من الجليكوز كيتفكك تيولي كيعطينا وحدات بزاف ديال الجليكوز. انا مثلتهم لك هنا على شكل دي بوين، داكوغ. واخا ان لا فورمول شيميك ديال الجليكوز راه عنده فورمول جيومتريك، داكوغ، عنده 6 ديال الجليكوز، سي 6، داكوغ. هنايا كنشوفوا بان التدخل ديال هذا الانزيم، ها هو الانزيم اللي دخل لينا، شنو سميتو؟ المالطاز. قبيله دخل لينا الاميلاز، هرس لينا لاميدو، عطانا المالتوز. دابا دخل لينا المالطاز، هرس لينا هذا المالتوز هذا، حولوا لينا الجليكوز، متفقين؟ على مستوى شنو؟ على مستوى الانتستينال، داكوغ. يعني هنا دخل لينا شنو؟ دخل لينا السوك بونكرياتيك، السوك انتستينال، متفقين؟ ما وقع لنا والو، يعني ما كيتيغراداش لينا السكر على مستوى المعده حتى كيوصل في الاول في لاصاليف، في اللعاب، ومن بعد حتى كيوصل لي زانتيستا، متفقين؟ هاد الجليكوز اللي حصلنا عليه، بما اننا درنا لا ديغراداسيون ديال لاميدون، حصلنا في الاخر على الجليكوز. هاد الجليكوز تعتبر هو لو نيتريمون، داكوغ. في الاول كان سميتو اليمون، اميدون، داكوغ. من بعد تحول لنا نيتريمون عباره عن جليكوز، متفقين؟ هنا تكلمت على لاميدون. في حاله ما كنت تكلمت على مثلا على اوترو شوز، نتكلم مثلا على الساكاروز، ولا نتكلم على مثلا بزاف ديال لي سكر، دونك نقدر نحصل على الجلاكتوز بلس جليكوز اكسيتيرا على حساب الوحدات اللي كيتكون منهم هذاك لاليمون. هنا خديت لاميدون عطاني السكر، داكوغ، عطاني هذا السكر هذا، لانه لاميدون هو عباره عن وحدات، متعدد الوحدات ديال الجليكوز، فيه بزاف ديال لي موليكول ديال الجليكوز، متفقين؟ هنا عطيت اكزامبل ديال جلاكتوز بلس الجليكوز، يعني في حاله ما لا درت تفكك ديال السكر اخر اللي كيتكون من الوحدات ديال الجلاكتوز زائد الجليكوز، متفقين؟ فوالا. ندوز دابايا لا ديغراداسيون ولا لا ديجيستيون شيميك ديال لي بروتيد، قبيله ديال السكر، دابا ديال البروتيدات، متفقين؟ شوفوا معايا كيفاش مثلت لكم البروتيد. دونك لي بروتيد نقدر نسميهم سميه اخرى، نسميهم لي بولي بيبتيد، داكوغ، يعني متعدد البيبتيدات، يعني يقدر يكون من هنا لهنا بيبتيد، من هنا لهنا بيبتيد، وهي غدا. دونك هذا متعدد البيبتيدات، متفقين؟ على درتو هاد الشين طويله هادي. يلا لاحظتوا معايا ما كيوقع ليه والو على مستوى الفم، يعني هاد على مستوى الفم وعلى مستوى لاصاليف، يعني اللعاب ما كيطرا والو لي بروتيد حتى كيوصلوا لينا للمعده. ملي كيوصلوا للمعده، داكوغ، هنا راه نورمالمون هادي راه المعده، كنتكلم هنا المعده، داكوغ. هنا عندي المعده. شنو كيطرا لهاد هاد لي بروتيد هادو؟ اش كيطرا ليهم؟ كيتحولوا لنا لي بيبتيد. البيبتيد الاول، داكوغ، البيبتيد الثاني، البيبتيد الثالث، متفقين؟ يعني 3 ديال لي بيبتيد، يعني هنا بيبتيد بيبتيد بيبتيد، الا جمعناهم كيعطيونا متعدد البيبتيد، ومتعدد البيبتيد هو البروتيد، داكوغ. يعني شنو؟ انا انزيم اللي دخل ليا باش هرس ليا هاد البروتيد، وحولوا ليا البيبتيد، دخل ليا البيبسين، داكوغ، زائد الاش سي ال كلورور الهيدروجين، متفقين؟ دخل ليا البيبسين زائد كلورور الهيدروجين، هما اللي دخلوا باش هرسوا ليا هاد البروتيد وحولوه للبيبتيد، متفقين؟ على مستوى المعده. من بعد هاد البروتيد شنو كيطرى ليه؟ فاش كيوصل لينا لي زانتيستان غريل، يعني كيوصل لمصيرنا الرقاق، شنو كيطرى ليه؟ هو بالدور ديالو هاد البيبتيد كيتحولوا لنا لي زاسيد اميني، وهي الاحماض الامينيه. شكون اللي كتدخل لنا واحد الانزيم اخر، ها هو شنو سميتو البروتياز. هاد البروتياز هذا شكون اللي كيفرزوا لنا؟ كيتفرز لنا على مستوى ديال لي زانتيستان غريل، كتفرزوا لنا البونكري، سيك بونكرياتيك، داكوغ. دونك هاد لاسيد اميني في الاول كان سميتو بروتيد، كان سميتو اليمون، من بعد ما تحول لنا لاسيد اميني ولا سميتو نوتريمون. فوالا، ها هو نوتريمون. دونك هاد الكولون الاخرى
راه كاتب فيها لي نوتريمون ولا البيلون، يعني النتيجه ديال هاد لا ديجيستيون. قبيله حصلنا على الجليكوز النتيجه ديال هضم لاميدون، دابا حصلنا على لاسيد اميني النتيجه ديال الهضم ديال لي بروتيد. متفقين؟ عقلوا مزيان لي بروتيد كتدخل الانزيم الاولاني سميتو البيبسين زائد الاي سي ال، ودابا كتدخل البروتياز. وعرفوا كل انزيم شكون اللي كيفرزو. متفقين؟ راه دابا ندوزو للهضم ديال لي ليبيد. فوالا هما لي ليبيد، شوفوا كيفاش مثلت لي ليبيد، درت دي بوين نوار دي بوين روج. داكوغ؟ على مستوى لا ساليف ما كيطرى لينا والو، على مستوى المعده ما كيطرى لينا والو، حتى كيجيو هاد لي ليبيد يعني هما الدهون كيجيو على مستوى على مستوى شنو؟ على مستوى لي زانتيستان غريل. متفقين؟ اشنو كيتفرز على هذا المستوى ديال لي زانتيستان غريل؟ يعني المستوى ديال السوك بونكرياتيك ولا انتستان غريل. كنتكلم على واحد الانزيم اللي سميتو ليباز. هاد الانزيم سميتو ليباز تفرز على هاد المستوى ديال السوك بونكرياتيك وعلى مستوى السوك انتستينال، يعني على مستوى الانتستان. داكوغ؟ وتيفرق لينا هاد لي ليبيد اللي تيكونوا هما واحد الدهون معقده، كيفرقهم لينا لجوج ديال الدهون. الدهن الاول سميتو اسيد غرا زائد غليسيرول، يعني على جوج وحدات. متفقين؟ هاد لاسيد غرا والغليسيرول كيتعتبروا دي نوتريمون. ها هو نوتريمون الاول، ها نوتريمون الثاني، كيتعتبروا دي نوتريمون ديال لي ليبيد. متفقين؟ عقلوا معايا، تكلمت هنا على لونزيم سميتو ليباز وتفرز على مستوى الانتستان. داكوغ؟ فوالا. دابا كندوزو للو الماء ما كيوقع ليه والو، كيكون عباره عن اليمون لو، وكيتحول تتبقى عنده نفس السميه لو، كتبقى سميتو نوتريمون. داكوغ؟ بالنسبه لي سيل مينيرو كيتحولوا لديزيون. داكوغ؟ يعني الا كانوا لي سيل مينيرو عباره عن وحدات ديال البوتاسيوم كيتحولوا لنا دي زيون دو بوتاسيوم، كانوا ديال الكلور كيتحولوا لديزيون ديال الكلور الى اخره. لي فيتامين كيبقاو دي فيتامين. داكوغ؟ يعني ما كيطرا لهم والو لو سيل مينيرو اي لي فيتامين. داكوغ؟ دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا كيفاش تمات هذه العمليه ديال لا ديجيستيون شيميك. داكوغ؟ راها سهله، نقدر انني ندير ريكابيتولاسيون دونك نعاود نشرح بطريقه سريعه. دونك لاميدون كيتحول لنا للغليكوز، هو واحد نيوتريمون. متفقين؟ ولكن بالتدخل ديال الاميلاز ساليفير على مستوى لا ساليف باش تحول لنا في الاول مالتوز، وهذا المالتوز تحول لنا الجليكوز بالتدخل ديال واحد لونزيم سميتو المالتاز اللي تفرز على مستوى ديال لي زانتيستان. ما لينا والو على مستوى المعده، يعني السوك غاستريك. دابا البروتيد هو واحد متعدد البيبتيدات، بولي بيبتيد. داكوغ؟ ها هو ولا لينا سو فورم دي بيبتيد، البيبتيد الاول الثاني الثالث، وكل بيبتيد بيان سور فيه بزاف ديال لي زاسيد اميني. داكوغ؟ فيه بزاف ديال لي زاسيد اميني، على الاقل 20 اسيد اميني. داكوغ؟ هاد لي بيبتيد لي بيبتيد هادو كيفاش حصلنا عليهم؟ بالتدخل ديال البيبسين والاتش سي ال. ها الاتش سي ال، ها البيبسين. متفقين؟ ولا عليها باش حصلنا على البيبتيد انطلاقا من البروتين. هذا البيبتيد براسو غادي يتحول حتى هو لياش؟ داكوغ؟ لي زاسيد اميني بالتدخل ديال واحد الانزيم سميتو البروتياز اللي تفرز لنا على اللي فرزاتو لنا السوك بونكرياتيك على مستوى ديال لي زانتيستان. متفقين؟ فرزاتو لنا البنكرياس على مستوى الامعاء المعي الرقيق. داكوغ؟ وهاد لاسيد اميني كيتعتبر نوتريمون وتيبقى في ستوكاج. متفقين؟ اوكي؟ زيد تيبقى في ستوكاج. عاوتاني لي ليبيد حتى هما ما طرانا والو على مستوى ديال لا ساليف، يعني اللعاب، وقع والو في المعده حتى وصل لينا لي زانتيستان غريل، يعني المستوى المعي الرقيق. عاد تم الهضم ديالو بالتدخل ديال ليباز، هو واحد الانزيم اللي كيهضم لينا لي ليبيد، كيحولهم لينا ليبيد سامبل. هاد التحول ديال الماده كتكون كومبلكس مركبه، الماده سامبل هو اللي كنسميوه حنايا لا سامبليفيكاسيون موليكولير. دونك لي موليكول كيتسامبليفياو كيتختزلوا كيوليو مبسطين. داكوغ؟ هنا بالتدخل ديال لي باز كيعطينا اسيد غرا زائد غليسيرول. داكوغ؟ كتعتبروا دي نوتريمون. لو تيبقى هو لي سيل مينيرو كيعطيونا دي زيون، اي لي فيتامين كيعطيونا دي فيتامين. داكوغ؟ هاد لي نوتريمون في هاد الكولون الاخرى اللي كنتكلم عليها، هاد لي نوتريمون هادو داكوغ راه كيبقاو مستوكين فين؟ في واحد البلاصه اللي سميتها لا لوميير دو توب،
ديال الانبوب، متفقين في كاين هاد الضوء الانبوب داخل المصيرنات. داكوغ، دونك عقلوا معايا على هاد لي نيوتريمون هادو، غادي نحتفظ بهم، نحتفظ عليهم ان شاء الله، باش تشوفوهم فاش، باش تشوفوهم في الفيديو اللي جاي، باش ندير تتمه واخر فقره ديال هاد الشابيتر الاولى اللي هي الامتصاص المعوي. يعني نشوفوا شنو المستقبل ديال هاد لي نيوتريمون هادو داخله، داخله شنو، داخله المعي الرقيق، متفقين؟ يعني على مستوى المعي الرقيق غادي تتم عمليه الامتصاص ديال هاد المواد كامله، هاد لي نيوتريمون. نشوفوا كل ماده فين غادا تمشي، كاين اللي فيهم اللي غيمشي للدم، وكاين اللي فيهم اللي غادي يمشي لللنف، متفقين؟ فوالا، دونك الى هنا كنكون وصلت لنهايه الشرح ديال هاد الشابيتر، عفوا هاد جوج ديال لي زاكتيفيتي ديال الشابيتر الاولى. دونك لاكتيفيتي الثانيه عفوا الثالثه والرابعه اللي كيشرحوا لا ديجيستيون شيميك. فوالا، ما بقى لي الا نودعكم ونقول لكم السلام عليكم.